والله العظيم، والله العظيم لا يهمني الفيديوهات ولا يهمني المشاركة، يهمني رسالتي توصل إلى القلوب الحاقدين. طبعا هسه شفت السيد المقتدى الصدر، فدوى لقلبك سيد، أبوس راسك، أبوس ايدك يا شريف، انت الله انطق للشعب العراقي المطلوب. هاليوم شفت الحشد كلهم صار سيد المقتدى الصدر. شلون رسالة تحترق القلوب الحاقدين؟ هي هاي عراق، الآن عراق صار واعي. فدوى لقلبك يا سيد المقتدى الصدر، قلتها واقولها، سيأتي يوم تندمون يا حاقدين هذول الأعداء العراق. ها هاليوم سيد المقتدى الصدر خلي يشوف العالم شلون استقبلهم، شوف شلون عنده محبة وسلام. هو هذا قلب الآل الصدر، الله يحفظك. هاي تربية أخلاق آل الصدر المرحوم الوالد. يا عراقيين ثبتوا ايدكم ويا السيد، ويا كلمة الحق، ويا كل أخ العراقي ندوس فوق الطائفية. السيد والله بحق المسيح، بحق المريم عذراء، وحق الإمام علي، والله بجد من فرحة قد شفت قاعد هيك. لا ابوس ايدك، ابوس راسك، ابوس رجلك يا سيد المقتدى الصدر، ما اريد شو اقول لك، والله العظيم تاج راسي، كلنا فداء لك، ان شاء الله تسمع يوم احنا انقتلنا فدوى لهاي الحذاء. سيدي، سيدي انت تاج الراس، سيدي انت رفعت الراس، سيدي احنا كلنا وياك، سيدي احنا خدام وياك. اقول للحاقدين ها تفضلوا سيد شلون قاعد فدوى لقلبك، والله ما اعرف.